شنو سبب رسمة علم ايران على وجهك؟ محبة يعني للشعب الإيراني، أنا أحب إيران وولائي إلهم، فأكيد يعني خليت العلم الإيراني هنا والعراقي هنا. وثانيا ما ننكر يعني فضلهم على العراق، إنه دعموا العراق بوقت 2014، يعني كدعم إنه يعني مادة أو يعني انطوا شهداء وهيك شيء، فمحبة لهم. هي أكثر دولة يعني الدول كلها تحب العراق هي إيران. والله الأجواء كلش حلوة ومريحة، وعوائل الأنبار كلها متكاملة، والحمد لله الله من على العراق. وما ننسى العام الماضي شقد كانت صعوبة وما حد احتفل، وكانت أيام مأساة، واللي قبلها تعرفين سقوط محافظة الأنبار والظروف الصعبة اللي مرت بيها، وكلها مرت أحزان وهواية ناس فقدت، وأنا فقدت طبعا شهيدين يرحم والديك بالأيام اللي مضت، فبقى حزنهم متجسد بقلوبنا، بس نحاول ان يعني نتجاوز هاي المرحلة. نتمنى من الله يعني الامن والامان يكون دايم، يكون يدوم على هذا الشعب العراقي. نسال الله من المسؤولين الجدد يعني يحافظون على هذا الامن ويحافظون على هذا الشعب، يعني بهاي الامن وهاي الاجواء الحلوة يامنون على الشعب دائما ان شاء الله، وايام فرح يعني كلها تصير، يعني ما نريد ايام حزن وايام يعني نريد هاي الايام القديمة ننساها، نريد هذا الحديث يعني يكون جديد يعني على الشعب العراقي. ما شاء الله هاي الاجواء الحلوة يعني نريدها دوم ان شاء الله تصير. شلون دا تشوف الاجواء بمدينة الرمادي اليوم؟ ان شاء الله تخبل هاي الاجواء، وانا اول مرة ازور مدينة الرمادي. انا من بغداد. من وين حضرتك؟ من بغداد. يا اهلا وسهلا. الله يخليك. اهلا وسهلا عيني، اكيد نورتنا. الله يحفظك ويسلمك. ما شاء الله اجواء تخبل حلوة. زين، وان شاء الله ماكو تفرق، كلنا اخوان ان شاء الله واهل، والله يحفظ الجميع. شنو حاب توجه كلمة للشعب العراقي وخاصة بهذه المناسبة؟ اقول لهم كل عام وانتم بخير ان شاء الله، ويا رب الامن والامان، وان شاء الله الشعب العراقي بالف خير ان شاء الله. شو يعني لك هذا اليوم؟ هذا اليوم الاب الروحي، انه مو بس انه عراقنا، احنا مفتخرين بهذا اليوم ونحس انه ابونا هذا الشيء، يعني مو بس وطني. شنو حاب توجه كلمة للشعب العراقي وخاصة بهذه المناسبة؟ انه بما انه قربت الانتخابات، انتخبوا الشخص الصح. انتم تشوفون الغربية شلون صارت تتعمرت، فاتمنى تشتغلون نفس الفكرة مالتنا. احب ان اهدي بيت شعر صغير لكل الشعب العراقي. بلادي وان جارت علي عزيزه، واهلي وان شحوا علي كرام. حياكم الله وبياكم. مساء الخير. مساء النور، اهلا. شلون تشوفين الاجواء اليوم مدينة الرمادي؟ والله حلوة، يعني حيل مميزة وحلوه، والناس بيها بعد احلى يعني. اي والله. تشوفين اكو فرق قبل، يعني الايام قبل والايام حاليا؟ اي طبعا اكو فرق هواية، يعني هسه الناس يعني هي اللي محليتها، محليه الرمادي، محليه كافة المحافظات يعني.